Des fois شنو ننسى روحي زعما ما على باليش. بصح ما ديرش الهضرة تاع الناس وكاع، لا تعمرش راسك كاع. خاطر شريكي بعثني يما كانت حطيه في سردين، بعثني باش نشري الزيت. شريكي خرجت حلات القصره مع جماعة، ما قالوا لي تلعب الدومين. عقداش خرج من الدار 10 باش نشري الزيت للفطور. عقداش دخلت 7 تاع العشية شريكي. يما زعفت عليا ضربه هذيك. علاش بصح؟ نسيت روحي، ننسى روحي des fois يديني الهوا. خويا بشفي عليك ان شاء الله. لا لا الحمد لله مانيش مريض، ننسى روحي هكذاك شغل يديني الهوا، نحب l'ambiance. باش نقول لك حاجة شريكي، انا نحب ندير الخير، بصح الناس واش يقولوا لي؟ يقولوا لي تكلوفي. شو يقولوا لك؟ يقولوا لي تكلوفي، تدخل روحك في كلش. تما انت تعمر راسك بزاف. إيه. ايش الهضرة تاع الناس ما ديرش؟ ما تقدرش ما ديرش الحمد لله راك صحتك، راك خدام. لا لا الحمد لله. الحمد لله شخصك. انا قريب نتزوج. راك تطمع على الزواج بزاف، ها؟ راك مقلق. لا لا ما والو. مقلق مقلق. دوك نصارحك نحكي لك واش صرا لنا شريك. انا كي كنت شغل جوزت période صعيبة قلت لك، شغل يتشروا عليا هكذا، بعد انا قلت شو هادو صحابي راهم يتشروا عليا. سما دوك انا رحت نخطب impossible نلقى وحده مرا تقبل بيا. علاش خصك تقبل؟ ايه راك تشوف دوك انت مرا ما تقبلش واحد يشروا عليها الناس، هادي والله غير قبلت بيا. خصك والو. والله غير قبلت بيا الحمد لله. ربي يوفقك ان شاء الله، والله يرزقك الطيب ان شاء الله. الله يخليك. تجيب دراري ان شاء الله، تجيب الصغار ونفرحوا بك ان شاء الله. تجي تحضر عرسي خو ان شاء الله. بصح قول لي شوية من قبل، ماشي لا لا من رمضان ماشي تعرضني يومين قبل تقول لي انا ما جيتش. Oui سيبتي الو.